Ce bateau-là. Nous, on fait la promenade en mer, en plein de mer Saïdia. D'abord, tu vois d'abord une famille. D'abord, on sort avec eux une heure de plaisance, c'est-à-dire une mabra ou ibshi, on dit hom, bra ou ibshi, le Cap d'Ol, on dit hom, bra ou ibshi, le Saïdia, le Medina, on dit hom, bra ou front de mer, on dit hom, le Dakhl Bhar. Ils ont été salés au Suède, ils ont été salés au Marina. وهذه الرحله هذه بالخصوص هذه فين غنتجهوا فين اتجهوا غادي ندخلوا دابا غادي يشوفوا غادي يشوفوا البحر دابا لا مير راه شويه طالع يشوفوا الا خافوا نردهم ما خافوش انا جو بو رونتري باسكو الباتو اي بلو غران اي لي بور سي في بور لي فاك الو تاسون الا بغاو يعوموا ولا داكشي كنهبطهم هنايا لو باسان هذا هو الباسان كوم اون تا في هذا غران باسان. Il y a d'autres bassins, deuxième bassin, il y a le bassin où il y a les bateaux qui sont stationnés là. Qu'est-ce que tu vois bien là, l'insan ممكن يركب ما عنده حتى مشكل ما عنده. Bah pour nous les bateaux, on est plein de sécurité. T'as vu comme les gens galsin, بحال دابا ملي يكون البحر طالع كنعطيهم لي جيلي اللي ما يعرفش يعوم. هما اللي كيعرف يعوم صديق حنا مقابلينه دابا la sécurité كاينه, le bateau il est plein de sécurité, les gilets هما كاملين. Mais pour nous la sécurité كيما نقولوا il n'y a pas de discussion. On rentre moins de 12 personnes. C'est-à-dire, il a 1200 dirhams ou 1000 dirhams la sortie. Que divise 1200 dirhams sur 10 ou 12 personnes, ça vaut rien. Ça vaut rien pour un gros bateau comme ça. وهذا العمل هذا ديالكم اللي كتخدموا به وكتشتغلوا فيه يمكن نقول لك موسمي وكتخدموا فيه شهرين واش كتظن بانه كافي باش العيش ديالكم طيله السنه؟ فوالا حنا كنخدموا في لا بيريود ا بارتي دو ماي. ماي كيكون الكليما زين وكان البحر كيكون ساهر نبداو اسافواغ نبداو ماي الا كان البحر مزيان جوسكا ديبي سبتمبر كوم سا عندنا هاد لي 4 موا اللي كنخدموا فيها مشترك عارف سي غار ويا توريستيك تسمى لي توريست باش يجيو سي ان بو ديفيسيل هنا دخلتي ولقيتي شي مغامره ولا شي حاجه اللي يمكن لك تحكينا عليها كان دازت الصراحه مغامره سمع عمر وقعت لي شي مغامره وحنا عندنا في القانون ديالنا ديال البحر انه الا لقيت شي حاجه كما نقولوا باتو اون بان ولا كا جو ليد اوتوماتيكمون جو ليد سيف عليا خصني ناديه كما كان باطو ولا جيت سكين اداه مع حد الان زعما ما عمري وقعت لي شي حاجه تاع شي حادث كنت وفي الحاله ملي كتحصل هذا الطلب النداء استغاثه بيان سور كنعيطوا لا جوندارميري ماريتيم وكنعيطوا لا مارين هادو هما اللي كان انا كنقدروا نتصلوا بهم يا لا جوندارميري ماريتيم يا لا كيوقفوا معنا هما اللي كيشيو كيدينوا على سيتو لي جيت سكي باسكو لي جيت سكي عندنا شويه في عندهم مشاكل بزاف لي جيت سكي تخوض المشاكل ولا جوندارميري هما اللي كشويه كيعاونونا فيهم.